58 دقيقة على القناة الأولى. ايه بس من الصباح واحنا نستنى. لا اسمع، احنا حكينا تاع اطلاق وتاع اخوات وحده، والله يرحم والديك يرحم والديك. شوف جماعة نتاع الطلاق هما الاولين تاع الزواج، من بعد ومن بعد وراهم تاع السكنة، ومن بعد وراهم تاع الفيزا والله. مخلطها يا محينك، واش راك دير بعجيب؟ Écrivain public. راك بنهرتي على العمل تاعك وقدرتك على الصبر، ولهذا قررت في الايام المقبلة باش نرقيك. واش نقول لك، مبروك عليك وربي يعاونك، وراك شرفت المنصب تاعك. انت واش تعمل هنايا؟ مشي هنا برا، حكم المكتب تاعك، خلي الاستاذ يخدم. بقى على خير يا مجيد وربي يعاونك. يلا يلا. والله الناس كامل راهم فرحانين يا. لا والصرا. ولا ما سمعتش؟ واش نسمع؟ طيروا المدير. سي مجيد رقاوه. ها؟ سي مجيد رقاوه ويستاهل، والله غير يستاهل. زيد رقاوه وين؟ في الزاويه؟ زاويه في البيرو. رقاوه في البيرو. نعم، يقول الشيخ حتى البيرو رقاوه. ايه، الشيخ هو اللي رقاه. اه، والمدير ما قال والو؟ المدير هو اللي رقاه. لا، المدير تاعنا يرقي. يوم لا، شكون يرقي؟ في المدير تاعنا يرقي يا راجل على الشيطان، كيف المدير تاعنا يرقي؟ انا عمي. المدير تاعنا ايه. رقاه مجيد. رقاه، انا عمي. المدير تاعنا هو اللي رقاه. مين هو اللي رقاه؟ اه لا، في البيرو. ها؟ في البيرو. البيرو رقاه مليح، خاطر ماكش المدير تاعنا حافظ الستين. شو من 60؟ ايه، مادام المدير تاعنا يرقي راح يرقي بلا 60. هاو لازم المدير تاعنا يكون عنده 60 باش يرقي. يرقى la 14، وش بيك هذا؟ يا ولدي، كيفاش المدير تاعنا يرقي؟ على الشيطان يروح عليك يا راجل، كيف المدير تاعنا يرقي؟ ديرك ماكش عايش معنا لهنا، رقاه ولا غير رقاه. يزيد يحلف. والله غير رقاه. يا ولدي، المدير تاعنا والله ما هو قادر يرقي، والله انا نحلفها لك يا سيدي. يسمعك، شو كيف مش قادر يرقي؟ يسمعني المدير على روحه وجي ما يرقيش المدير تاعنا، والله ما يعرف يرقي. المدير تاعنا يرقي، والله غير ربي يهديه، عمر السيد لا رقى في حياته ما رقاش. الو. وش هذا الصباح اللي نسمع فيه؟ المدير اللي يهضر معاك. اهلا سيادة المدير، صباح الخير. اسمع، اترك ما في يدك وروح لي بسرعه، انا عمية بسرعه. حل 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 سيدي المدير، حل. هاي بالسلامة، صح، بالسلامة. زهراء نعم، كيما مزيد رقة كيما اخوك راه يترقى. الرقية وليدي، الرقية. وين تفرج علينا ربي ونتزوجوا يا مجيد. واحد ال cortège وجاي يا محينك، طوموبيلات غير la classe، باينين بلي ناس مرفهين. نقول لك ولا؟ Oui. نوض تبعهم، نوض. Oui. نوض، كاين affaire مليحه، نوض نوض. Affaire يا درا، يا ربي يا درا. والله غير زهينا très bien مع ال cortège، على بالك. هيا bon، دوك ندخلوا ولا كيفاه؟ تدخل. اه. هذا بدا اللعب، بصح تقول لي تدخل. اسمع، واش نعطيك واحد في الطاكسي. كل شيء مبروك يا الحاج، كل شيء مبروك. سليمان نلحق. حل حل خويا وراسك لابال، حل حل، ارفد جمال فريزه ترفد. يا سيدي يرفد جلال، هذا الفريزه ترفدو من الله يا. العرس تاعنا حنا مالي يا سيدي سليمان. ارواح خدمة خدمه، ما نخدم ليك، خدم ليك، خدم ليك، يعطيك الصحه. حلي حلي، تشوف لا مال هذيك، حل. هاي هاي هاي. خلي عليك يا ولدي، خلي عليك. ثاني انتوما هاي لكم سيدي هاي. هاك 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 سليمان، هاك هاك هاك. خبي لك، خبي لك. تفضلي يا مدام، تفضلي تفضلي. روح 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 روح. ويصور، روح روح. هاتي عليك يا مدام. مدام، هاتي عليك، هاتي عليك يا مدام، هاتي عليك يا مدام. هيا هيا روح، تفضلي مدام، منا مدام، منا مدام، تفضلي مدام. OK يا ولدي، قاعد تصور. هكاك هكاك سليمان هكاك. مدام، كش ما عندك حاجة ثقيلة عليك ولا؟ عندي غير la mallette. هات يا مدام، اللي ثقيل عليك خفيف علينا مدام. اروح اخويا اروح، هيا هزوا علينا الكافيتيريا. احنا ايه هزوا هذوك ثاني. الطوموبيل تاع كاين فيها لي الساعة. عندنا اللي تساعد الطاكسي، هيا هيا روح تعشى. هاي صح صح. رجاله. الله يعيشك، الحمد لله. شوف شمع هذوك. ها. شوف شمع هذوك. ها وش ربيت لهم هذوك قبيل انا؟ هاي شربت لهم قبيل. disc jockey هذا، قول لي حبس علينا، والله الاوركسترا يبدا ولا يصوت. هاي هاي. خلاص ما والو، ما كان. السعيد، ابعث الماء مثلا. هيا ليها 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 ليها. ثقة ثقة. مرحبا بكم، مرحبا بكم. الجازوز راهو يخص، على بالك الجازوز راهو يخص احنا. شو مالي العرس، مالي العرس، مالي العرس. روح روح. ايوا، اني جاي، دقيقة اني. روح روح روح. اسمع، ليها ليها و la fin قريب. ايه. قريب la fin، يبدا الاوركسترا بك ونقول لك واش راح ندير. هيا خلاص. ليها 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 ولدي، ليها ليها. طعام خلاص، واش تزيد؟ ما تاكلوش انتوما ولا واش زيدنا؟ ربي يهنيكم ان شاء الله. يا يبارك فيك يا خويا، العقوبة لكم ان شاء الله. مجيد، مبروك علينا. يبارك فيك، يبارك فيك. ها واش راح دير بكل ليها؟ شي مبروك، بارك فيكم، مرحبا بكم. روح انت بنتي، روح. شكون هذوك اللي راهم يدوروا لهنا؟ الله، راه مالين العروس هذا. هذوك الزوج اللي كانوا مع الطفلة الصغيرة. الاخر هز الخبز. مالين العروس هذا. ايوا، ما فهمناش. ربي، هذا اللي يدور هنا وشكون هو؟ ما عرفتش. كان هنا واقفة. اي، هذا السيد هذا. ما نعرف، نظن مالين العريس. مالين العريس. نظن ايه. ما ظنيتش انا، ما ظنيتش. ما نعرف، سقسيو جماعة على عندنا. لا لا. روح روح روح. ربي يهنيكم ان شاء الله. هنا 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 هنا. لا لا. هات الكازوز تاع خوك. شكون هذو اللي قاعدين يسربيو، هذو رايحين جايين؟ والله يا خويا واش راح نقول لك، الله اعلم، مالين العروس هذو. ما كليت. على بالك مالين العروس. عمرك ما كليت. يا هيا، غير تطارا تطات، ما تغنوش. هاي والله هسه، هاي يا جماعة، رانا لحقنا للصح. هذه راي 20,000 جات من عندي بالذات، وراني نقول له كي نصرف نزيد لك 1000. عاونوا اخوكم، او زوالي يتزوج مسلف كلش، قشوا مسلفوا. والمثل يقول المعاونة تغلب السبع. هاي 20 اخرى. شكون هذا؟ نعم. قلت شفناهم في العشاء. مالين العريس. يعني سبحان الله، واش راهم يديروا هنا؟ هم من قبيلته هما قايمين دعوة شواش طول، واش راهم يديروا؟ هما العريس. يا ماجد يا ماجد وراك داي سليمان، يا وانا نقول لك راك دايو الكيان، طاكسي مسروقه les cadeaux مسروقين. سوق يا ولدي بالاخر سوق. سرقنا les cadeaux، سرقنا les cadeaux، سرقنا les cadeaux. ايا ايه ايا OK ايا ايه يمم يمم، راك حاسبهم راك حاسبهم. صدق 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 صدق. يا مامي روح direct يا مامي، يا مامي يا مامي يا مامي، صدق صدق. يا مامي روح direct يا مامي، ويا مامي روح الكيان يا مامي. ماما ماما لابسه الزرقاطي، ماما وماما ولابسه الزرقاطي، والحوازم فضة والعزم الغواطي. Terminus. شفت البشر، mais بشر كيما انتوما ما شفتش. تفهمنا زي يا صاحبي، هبلتني. دراهم هام دراهم هاك. Bon voyage. راك عجبتني بزاف يا شريكي، هكذا لازم تخدم. قول لي منين جبت الطبلايط هذا كامل؟ من حب العمل. حب العمل. ايا راني راضي عليك. جمال جمال. طاكسي طاكسي طاكسي. الو نعم. الشيخ واش راك لاباس؟ لا هذا وين لحقت، راني هابط من المطار. ان شاء الله نوصل l'hôtel نرتاح شوية ومن بعد نتصل بك. كيفاش؟ ايوا ما نقدرش الشيخ، راني عيان، قلت لك لازمني نوصل l'hôtel. ايوا مزروبه لهاد الدرجة. معليش معليش، درك ندير المستحيل ونتصل بك. قول لي يرحم والديك، باش يروحوا لهاد قرية بولبيادن كيفاش يديروا يرحم والديك؟ بولبيادن بعيد على بالك. بعيد بعيد، وين المشكل؟ شوف هاي 600,000 200,000 تاع la course تاعكم هذه تاع من المطار لهنا ومن للقريه هاي 400,000 وبارك الله فيكم. OK. ظهر سي رشيد جاي وجايب لنا خبر مليح. ملا روح نوجد المشوي والخوخ والبنان والعنب والدلاع والفقوس. واش من مشوي واش من بنان واش من فقوس تاعك؟ علاه؟ لازم نستقبلوهم بالحاجة اللي عزيزه وغاليه علينا. لازم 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 نستقبلوهم لازم. هيا يلا هجبد هجبد ترى. واش نجبد؟ يلا هذه. هجبد برك هجبد ما تحشمش. هجبد الاخرى هاي. ما تقوليش هذه. هي بالذات. لا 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 لا، انا ما نمدلكش هذه، هذه تعبت عليها وعرقت عليها و déjà ني وارثها من عند جدي. هيا يا ودي ما عندناش باش راح نستقبلوهم. هجبدها برك هاي. وعلاش ما نجبدوش من، ولا ما نجيبوش من، قولي. ها. ولا ما نخرجوش البيدون نتاع العام اللي فات. فكرة. هيا يلا روح جيبها حطها في الفريجيدير باش تبرد هكذا باش نقدروا نستقبلوا بها ضيافنا. اوه الشيخ تاعنا واش يعرف يخمم يا. ما شفتش هذيك السحابة؟ وين؟ هذاك منين جات؟ هذه اللي جات منين؟ هاي خاثرة. أو فيها الخير كبير. با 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 با. ما شفتهاش أنت؟ أنا شفتها بعينيا. إيه، ساشية هذه ساشية. شفت أنت؟ هذه ساشية معلقة في النخلة. ما هيش. إيه، خاطي يا رجل. ما هيش ساشية. لا ساشية معلقة في النخلة. لا لا. ساشية معلقة في البوطة. سحابة نتاع النوم. سوا سوا أنت ما تشوفش. دير نظر، دير نظر. أني درت، ها. ياك تشوف. هي ذاك. وين هي، وين؟ هي. ياك ما شفتهاش. هي بدات تتحب. ساشية من فوق يا رجل. ياك ما شفتهاش. بدات تفرق بالنوم. تفرق بالنوم. هاي تفرق بالنوم. نعم. لا ساشية برك معلقة في النخلة. نعم. أنا قلت لك. أنت ثبت بصرك. جبت عمري وكامل وانا على بالي بالسحابه، على بالي حتى جاتك الساشيه من فوق تعرف انت. الساشيه تبقى في السماء ما تبقاش لاصقه في السماء. يعطيكم الصحة. يسلمك. بارك الله فيكم. على خير. خطرة الجاية إن شاء الله نتلاقاو في l'aéroport. إن شاء الله إن شاء الله. مرحبا بك. بالسلامة. أمي شنو بك؟ مرحبا تفضل. كون نزيدوا 600,000 كيما هذه فيها 100 بركة يا مجيد. راك عاجبني بزاف. ها؟ راك بديت تتعلم. سليمان c'est 600,000 يا بزاف. L'aéroport c'est magnifique l'aéroport. اسمع. بديني نتبرد ونتقهوى. Oui. ونفيتيوها مع بعضنا. D'accord. تفضل سي رشيد، تفضل تفضل تفضل. تفضل سي رشيد، تفضل تفضل. بسم الله. ايوا واش راك سي رشيد؟ مرحبا. واش درت يا سي رشيد؟ شوف يا شيخ. نعم. اتصلت بخبراء كبار. ايوه. وعطيتهم les plans تاع ال village تاعكم. ايوه. ووعدوني بربي ان شاء الله المشكل انتهى. يعطيك الصحة، بارك الله فيك. شوف، منا على 3 ايام ولا 4، منا على ايامات. ايوه. راهم يجيو هنا يديروا دراسات تقنية هنا في ال village باش يبداو يحفروا يديروا لكم الابار ولا هذاك ال barrage الكبير هذا. مالا راح تفرج علينا يا سي رشيد. بحية راسك، بحية راسك. وكاينه حتى مفاجاة. واش هي؟ راح يبنيو لكم piscine في ال village. Piscine في ال village؟ يا فرجت يا دي رحمه، السما خرجنا منها. اما هذه الشيخ طيشوها. طيش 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 عليك. بصح ما فيكمش الامان. كيف ما فيناش الامان؟ الراجل بكماله وطوله وعرضه هنايا وانت تقول لي ما كاش الامان. سي رشيد la piscine. خلاص. La piscine يا سي رشيد. ايه. La piscine. راك متاكد مني la piscine؟ يسمعكم الله بخير وعافية. يا يسمعكم الله بخير وعافية. يا برع يا اربع اربع. راني ربح. يا انا جبت لك بشارة خير. ينده سي رشيده وهنا في البيرو، جاب لنا معاه الخير والخبير، وجاب لنا معاه الحل. يا كيما نقول لك. يا يسمعكم الله بخير وعافيه، سي رشيد جاب معاه الخير والخبير. واجي نعم نعم. انا اعطيني قهوة وكاس ما بارد. وانا قزوزه باردة. راك في بلاد بولبياد وتحوس على الماء. سي خونا يحوس على الماء. لا بغيت القهوة نجيبها لك بودر وربي يسهل عليك. يعطيك الصحة. الله بخير وعافيه، يا يسمعكم الله بخير وعافيه، سي رشيد ومعاهم ساهل وكبار رايحين يقضيو على المشكل نتاع الماء، لقاو الحل. يا الله بخير وعافيه، سي رشيد ومعاهم ساهل وكبار رايحين يقضيو لنا على المشكل نتاع الماء. يسمعكم بالخير والعافية. هكذا الشيخ مالك فهمنا. هي يا سي رشيد العود تقعد اليوم تتغدى معنا والعشيه تروح على روحك. بارك الله فيك الشيخ، ما نقدرش. المهم كما تفاهمنا من على يومين ايوه يوصل الوفد، وبربي ان شاء الله المشكلة تاعكم نقضيو عليها نهائيا. ان شاء الله ان شاء الله, إن شاء الله. اسمح لنا في تعبك يا سي رشيد. ماشي مشكل خويا. ها يا خويا هام زوج قهاوي وربي يسهل عليك. هذا وين فهمت. اسمع، خلي الطاكسي هنا ونروح نضربوا دوره. هم لقاو لنا الحل تاع الماء، اعطيهم الصحة. السيارة راهي تستنى فيك. الشيخ السيارة باش تمشي ب l'essence بالمازوت. ما واش قصدي l'essence وواش قصدي المازوت؟ الماء اللي يجي في الرادياتور. ايوا هجبد اللي عندك يا اخي، قلت لك ما نبدش. المهم ماشي مشكل، راني خديت الاحتياطات تاعي. قلت لي الرادياتور فارغ لازم يتعمر باش يتبرد، وباش يتبرد لازم له الماء. لازم له الماء، وانتم ما عندكمش الماء. ما عندناش. Bien، انا خديت كل الاحتياطات تاعي، نمشي ب ventilateur وانتم بردوا على روحكم. الظهرة فلات، الظهرة تنينا. درك يجيو الناس هذوك اللي كنا نستناوهم ويجبدوا لنا الماء. شوف الشيخ، بهذه المناسبة ايوه نذبحوا خروف، نديروا زبدة كبيرة، نجيبوا فيها الخوخ. خلاص اسمع، شوف روح قول للناس تاع ال village باللي كاين اجتماع في الصاله. في الصاله؟ هي في الصاله. ما يكون غير خاطرك يدي قولي. اجتماع في الصاله، نجبدوا الماء. يا سمعكم الله بالخير والعافية، سي رشيد ومساهل كبار جايين يقضيو على المشكل نتاع الماء. يا يسمعكم بالخير والعافية، سي رشيد. بالراحة روح شوف واش راك لاباس؟ خير يشكر. قول لي من وقتاش انتم هكذا؟ هادي سنين وحنا في المشكل هذا نتاع الماء. وشكون السي رشيد هذا؟ مسهول مع المساهيل الكبار. الربي انت شكون؟ انت اللي تحوس هذا شكون؟ هذا اكثر من رشيد تاعك، هذا من المساهيل كبار. يا بشركم الله بالخير والعافية، المساهيل كبار وجاو ينحوا على المشكل نتاع الماء. يظهر لي السي رشيد مع الصياده مليحة. وال village هذا فيه الخبز. والله لازمنا نزيدو نقعدو شوية. اي اي. السلام عليكم. السلام ورحمة. اش قاعد دير الحاج؟ وليداتي 7 ايام وانا نتبع في السحابة هذيك. السحابة هذه 7 ايام تتبع فيها؟ 7 ايام وانا نتبع فيها، هي تلحق ال village هذا هي تروح. نقول لكم وليداتي ال village هذا يقول عليه نعلة. فيه النعلة. فيه النعلة. ايه. هي في الامان ربي. في الامان الحاج. كيف وقيلا راك معول تجيب لهم سحابه ولا؟ علاه تشك في هذه؟ انا اخوك. ما نطولوش عليكم يا جماعة، السي رشيد راهو فرحنا وجايب لنا بشارة خير. الناس اللي جايبهم رايحين يجبدوا لنا الماء. ويخرجوا النوار في الدوار، رايحين يديروا لنا براجات ويحفروا لنا البيار ويخرجوا لنا الماء. حتى من الدراري نديروا لهم la piscine. باش يتحموا فيها. نجيبو القطرة تاع الماء تاعنا، هاي لا كش ما لقاو. الدوار نتاعنا لازم يرجع خضر نتاع الفاكهة والخضر، وديروكم الكيوي وديروكم الأنجاص وديروكم البنان. أما لا وجدوا رواحكم وحمروا لنا وجوهنا وما تبخصوش بينا. هيا يعطيكم الصحة، روحوا تاكلوا الكاطو شاي، الماء ما كانش. قبل ما تروحوا نحيلوا الكلمة سي سليم. شكرا شكرا. أنا على كل حال الشيء اللي راح نخبركم به، أولا نشكركم على الصبر تاعكم اللي صبرتوه معنا هذه سنوات وانتم صابرين، والحمد لله اليوم راه وصلكم الخير، وهذا جزاء الصبر تاعكم. ثانيا الشيء اللي راح نقول لكم عليه، قطرة الماء اللي خبيتوها في الخزاين ولا في القرب ولا تحت الارض، اليوم جاء الوقت باش تجبدوها، تدوشوا بها، تغسلوا قشكم اسيدي، تتمتعوا، راه عطاكم ربي الخير. هذا الشيء اللي راح نخبركم به، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انا ماشي. ونطلعوا مليح في الوفد اللي جاي، ولازم تعلقوا العلامات واللافتات، ولازم تخبر الناس ال village، تقول لهم باللي باش يغسلوا رواحهم، يغسلوا قشهم، يغسلوا ولادهم، هكذا باش يحمروا لنا وجوهنا. فهمت ولا لا؟ لا فهمت يا سيدي الشيخ. قولي ها، والمشوي والفاكهه نجيبها ثاني بعد يا رحمة ربي. يلا ادخل. سيدي الرئيس، واش كاين؟ واش كاين ثاني يا عمر؟ الشيخ كان واحد السيد يقول مبعوث من عند سي رشيد. سي رشيد قول له يدخل، قول له يدخل. تفضل. مرحبا. خليه يدخل. مرحبا، تفضل، مرحبا بك. تفضل، مرحبا بك القرية تاعنا. تفضل سي رشيد، تفضل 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 تفضل. الفريق الوطني الجزائري.